Coucou بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة، ويلقاكم الفيديو ديالي وانتم بأحسن الأحوال وراحة البال يا رب. ايوا بالصحة الشتيوة، نطلبوا الله من عنده الله يرحمنا والله يعطينا الشتا أكثر وأكثر ويعطيها لينا يا ربي على قد النفع. ولبسوا مزيان، راه كاين البرد البنات. ايوا اول حاجة البنات، كما عارفين الفيديو ديال الروتين وديال المهم هكا الشقة، الله يعطينا غير صحيحتنا. واول حاجة البنات راني بديت بها بالنسبة لهاد المقتطفات من الفيديو. غادي نبدا. اول حاجة مشيت البنات للحمام، جيت لقيت الروينه، لقيت الدنيا مغبره، وقيلا ضرب شي عجاج ولا ما عرفتش. ايوا مهم ها نتوما معايا. وقبل غادي نوجد معكم الحويجات اللي درت ديال السيمانة لولدي باش نصايب له lunch box، اش خلاتها بنت صاحبتي لانشي بوكسي بنيته صغيرة. ايوا دائما وليت نقولها لانشي بوكسي. المهم ها نتوما هنايا راه درت المعينات يتغسلوا، من بعد ما تغسلوا مشيت باش غادي نصايب كيكة، وبقاو معايا باش تشوفوا المقادير وطريقه التحضير اللي عادية جدا. هنا درت جوج بيضات ودرت vanille بنكهه الزهر وكاس ديال السنيده، طربتهم مزيان مزيان حتى يولي الخليط بيض. هادو يعني سر من اسرار نجاح الكيك، تقريبا راه كلشي راه عارفو، حتى كتولي فقاعات. ومن بعد كنضيف ليها كاس ديال الزيت، كاس عنبة ما عمرش ديال الزيت، وكنطرب الجهد اللي غادي ينسجم فقط. كما كتشوفوا هذوك الفقاعات، هذا من هنايا كيبان راه الكيك ناجح. وغندير معكم واحد الحليوه بواحد المكون، وحتى لهاد الكيكه فيها هاد المكون هذا اللي هو املو. انا كنصيبو البنات في الدار بالكاوكاو والزيت البلدية والعسل، ولكن ما كتبش دابا ما عنديش الزيت البلدية، فخديته من الحانوت حتى هو من على برا، حتى هو رائع، خديت ماركة زوينة. وهنايا زدت واحد جوج معالق ديال املو في الكيكه، كاس ديال الحليب، ولو كان كاس ديال القهوة كانت غتجي حتى هي رائعة. المهم انا اكتفيت باملو. بغيتو تزيدوا الكاكاو زيدوا sachet ديال الكاكاو ولا معلقه كبيرة ديال الكاكاو، وتزيدوا القهوة سريعة الذوبان لعشاق القهوة surtout في هذا البرد هذا. المهم ضفت هنايا جوج كيسان اللي هزات ليا ديال الدقيق وخماره، وغنديرها في ال moule ديالها. ومباشرة في هذا الوقت هذا هي راها في الفران، غادي ندير الحلوة، واحد الحلوة اللي غادي تشوفوها. هذه البنات كنديروا من السيمانة للسيمانه على حساب هكا لولدي ولا في الدار ولا، يعني انا الحلوة العادية ما كتخطانيش، حلوة الدوازاتي ما كتخطانيش. هنا درت 200 غرام ديال الزبدة، من الاحسن ديروا حيوانية ولا اللي بغيتو، ودرت كاس ديال السكر glacé، نص كاس ديال الزيت، و sachet ديال ال vanille، ديروا باينة كان كتزاور ولا vanille عادية. ثم غنضيف عليه هاد ال flan ديال املو، flan بنكهه املو، كيجي رائع البنات. هاد ال flan بنكهه املو كيجي فن، خديته من مرجان، ما عرفت واش الحوانت كاين دابا ولا مازال ما كاينش في الحوانت، مهم ما عارفه الصراحة. كاس ديال النشا صافي، وكنخلط مزيان. ثم كنضيف كاس ديال املو. عرفتي كي جات البنات؟ جات خطيرة جدا. واما الا زدتو درتو فيها اللوز محمر ومطحون والجنجلان كتجي شي حاجة رائعة. وسمحوا لي هنا البنات راه هزات معايا تقريبا واحد 4 الكيسان ديال الطحين وخماره. هو هنا ما مشى ليا الفيديو، معليش، غير 4 الكيسان ديال، المهم نتوما على حسب الدقيق اللي عندكم، على حسب الدقيق. المهم هنا صافي كنديرو ماي كويرات عاديين. كما قلت لكم انا هاد الحليوات هادو ما تيخطاونيش في الدار، وعاد كيعاونوني هكا ولدي في المدرسة، الدراري الا مثلا جاهم الجوع في واحد الوقيته مازال ما وجدتش كسكروط ولا هذا، كنعطيها ليهم مع كويس الحليب ولا هذا. وعلى ما وجدت مثلا، يعني هي جو ضياف الغفلة، جو هذا، يعني هي ممتازة الحلوة تكون هكا في الدار غير العادية. صافي كنديرها غير كويرات. هاد الاثناء راها كيكة كطيب في الفران كما قلت لكم البنات. في هاد الاثناء كيكة ها هي وجدات، هانتوما كما كتشوفوا. دابا نخليها حتى تبرد ونديمو ليها، نديرها في الطبيسيل ديالها وغادي نكمل الحلوة ديالي. هنا البنات عطاتني جوج لاطات تبارك الله عامرين، مهم كتعطي كمية. صافي هنا الفران سخون، اغتنمت الفرصة درت العافية من الفوق، تشقات ليا واحد شوية وعاد من بعد طابت ودرت العافية من التحت. ها هي بنات الكيكه كما كتشوفوا جات طالعه وجات زوينة، والمذاق ما نعاودش لكم كي جات باملو، جات رائعة. هاد جوج مكونات ما كاين، ما لقيتوش ال flan البنات ديروا غير كاس ديال املو كافي، ولا بغيتو تزيدوا تعزوها وتقدوها، يعني ماشي تقدوها يعني تعزوها ويكون يعني فيها الفوائد وهذا، ديروا فيها جنجلان كتجي رائعة. هي الغريبة ديالي البنات جات فنه فنه فنه، والكميه معقولة، يعني كمية راها كاينه كمية اللي كثيرة. صافي غنخليها تتبرد وغادي نديرها في هذا، في سوبيرات ولا دوك التشوبينات. عرفتي جات فنه وجات croquante مقرمشه. هنا اللاطه الاولى déjà راه خداو منها الدار وهذا. ايوا صافي الغد ليها البنات وجدت ال lunch box ديال ولدي. وهنا ها الفطور ديالنا في كيكة الحلوة، زبيده، فرماج، التمر وشوية ديال الكركاع، شوية اللوز. هذا ال lunch box ديال ولدي درت ليه الزبيب ودرت ليه كيكة والحلوه ودانو نعيمه مازال ما حطيتوش، ودرت هنا les pâtes فقط، ما درتش ليه كاع اللحوم ولا كفته ولا هادي. ايوا البنات كما كتشوفوا كنوجد دابا حوايج الحمام، راني شاده شعري دايرة الدواء شعري. وهنا بغيت نسولكم واش نتوما بحالي. عرفتوا البنات هاد الكتمه هادي كنت خديتها لبنتي، هي واحد ال peignoir ولبساتهم ما كانوا جاو قدها، جاوها كبار. صافي وانا خبيتها. وهاد الكولون هذا راه باقي جديد، داير ما عطاش التليفون حقه. المهم خبيتها ونسيت اصلا راه عندها شي peignoir ولا عندها شي حاجة ولا هذا. وصافي ملي وصل البرد وهي تقول لي الوالدة فين هو ال peignoir ديال بنتك؟ ولا اين peignoir؟ ايوا صافي عاد هبطت الماريو كامل وقلبت وانا نلقاه، بقيت كنضحك قلت لها والله الا من الخير، عوض عاد نمشي نشري لها وهذا. ايوا هنا كنجمع لها حويجات هاد الحمام، هذاك ال peignoir نيت وهذا، وهاد الحجاب ديالها، هاد الفوقانيه ديال البنات كتجي على الراس. ايوا درت لها الحجاب ديالها، مشيت للحمام. من بعد شنو تشهيت مور الحمام؟ تشهيت البصاره. قلت لراجلي والو غديني ناكل البصاره، خرج غير انا وياه ولدي. والله الا يا البنات البرد وكاك مشيت ناكل البصاره. قلت له بغيت ناكل البصاره يعني على برا، قلت له انا ما عارفاش فين ديني. ايوا صافي البنات البصاره خطيرة. وملي رجعت لقيت الدنيا تقلبات بالعجاج. شوفوا غير هاد ال coiffeuse كيفاش العجاج في الزاجه حالته. وما نشفت شعري بالزربه واخا تشعكك ليا، ولكن معليش. ونط كنخمل، ماشي شي تخمال، المهم غير شطبت هكا وضربت الشفاف. وبنتي كتقول لي انا نعس وانت جريني من رجلي زعما راه كتلعب بعراساتها. صافي هي هذيك، سديت السراجم عليا، هذا الدار سخونة. ايوا بالزربه نفضت هذا الشيء صراحة، ولكن ما بدلتش الفراش تاع الناموسيه حيت يلاه درتو نفضتو صراحة، ماشي مغبر بزاف ولا يعني عادي، غير انايا شفت في سميتو في هذاك الزاج وهذا، شفت الغبابر وهذا ما غاديش ما تحملتش يعني نمسحهم وهذا. صافي عاودت خملت البيت تخمال هذا حيت déjà راه مخمل التخمال العميق. صافي هنا رديت هادو. بالنسبة لهاد المجورات ديتهم عند المعلم حيتاش بنتي كتلعب وطيحات ليا ال table de nuit، تهرس ليا الزاج. ايوا رديتو عند المعلم وداك الشيء. مشيت لبيت الدراري، حتى هو جمعته، حيدت الغبابر وصافي عاد ارتاحيت، نفضتهم ورديتهم عاد ارتاحيت. واخا يقول لي راجلي راه ما كاين والو، قلت له لا، الارض موسخه، ما ارتاحيتش. قلت له انا نقية جديدة، انا نقية، قلت له بقيت يضحك، قلت له انا نيو ونعس في الغبابر صافي. ودرت تخميله نص نص، نفضت لي نفض صافي، شطبت، جففت بالزربه صافي، ورجعت كلشي بلاصتو. وهنايا بنتي كتلعب، انا كنصايب وهي كطلع لي فوق الناموسيات وديني الجلابه ديالي وهزه واحد النايبيه. وانتم البنات راه لابسه الجلابه، زعما جلابه في الدار، ما عرفتش هاد الجليليبه هي اللي كنت شاركت معكم، درت ليها هي وحده صغيرة وانا ديالي كبيرة، نفس سميتو، نفس الثوب ونفس الخدمة صافي. مشيت باش درت الخبز. هنا خديت الحوت، صافي قسمته، هما بغاوه مقلي، انا قلت لهم لا بغيتو في لاطا ديال الفران، قالوا لي ديري اللي عجبك صافي. خديت غير 3 صافي ودرتهم في اللاطا. ولادي ما كياكلوش الحوت، مازال ما كيعرفوش ليه، تنقول لك الحوت ما كيبغيوهش صافي. هما درت لهم غداهم بوحدهم وانا درت غدايا بوحدي صافي. درت لاطا ديال الحوت. هنايا البنات شرملت الحوت. المهم نهار عامر ولكن زوين. وبنتي كتجي كتجبد ليا جيابي، شوفوا البنات عييت ما نرد في الجياب، عييت ما نرد في الجياب ديال ال peignoir وانا نخليهم، قلت لها ديري اللي بغيتي صافي. ايوا نتوما صافي شرمت الحوت، غندير لاطا ديالي في الفران. وكنتمنى البنات يعجبكم الفيديو ديال اليوم. وانا اصلا كتعجبني الشتا وفصل الشتا كيعجبني صراحة، تنولي حادقه اكثر من الصيف والله العظيم البنات، كيعجبني نخمل فيه واخا حتى المنطات نصبلهم فيه والله العظيم. وكيعجبني ندير فيه الملوي، كيعجبني ندير فيه الحلوة، يعني واحد الفصل كنرتاح فيه اكثر من الصيف. الصيف كيعجبني ولكن الشتا في حاجة العشق ديالي هي الشتا. وكنتمنى يعجبكم فيديو اليوم، والى اللقاء مع فيديو اخر ان شاء الله.